الطبيعة ديال الله اخويا. هز اشرب النيزان. انا هز اشرب. الصحة والراحة المياه العذبة. صفا والنية. اوه منظر رائع اخي. السلام عليكم الخوت، صافا كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا كاملكم بخير وعلى خير. اليوم درنا واحد الرحله مع الاصدقاء، تقريبا مشينا شي 50 كيلومتر تقريبا على القصابي، واحد البلاصه اللي سميتها برتات. هاد البلاصه كتبعد، المهم تبع الاقليم ميدلت، تبع الاقليم ديال ميدلت، تقريبا قريبه ليه بشي 60 كيلومتر بعيده على ميدلت شي شويه. هادي بلاصه زوينه معروفه بالشجر بالطبيعه، تقريبا بالجبال بزاف. المهم كما كتشوفوا انتم هاد الساعه. المهم نقربكم بالصوره بزاف، تبعونا وغادي تشوفوا هاد البلاصه مزيانه. جينا معنا التريبورتور هو هذا، خليناه. الدراري تقريبا سبقوا قدامي، دابا هزوا الحويجات وسبقوا قدامي. انا راني بلاصيت الموطور هنا في هاد الظليله وخليته هنايا، واخا تقريبا كاين في واحد الواد شويه خطر، شويه ماشي مشكل، ما كاينش شي شتا زعما ولا شي واد اللي غادي يكون بزاف ولا. برتات، هاد برتات هادي خلينا السونتر ديالها تقريبا بعيد شي شويه من هاد الجهه، خلينا السونتر ديالها دوار، ماشي شي مدينه اللي كبيره ولا شي حاجه، غير دوار صغير، فيه الجامع، فيه السوق تقريبا كيكون من السبت للسبت. حنا جينا ليه تبن عزو هنايا. تبن عزو قريبه ليها النيت، متبعه ليها شويه. هادي هي البلاصه اللي غادي نمشي ليها، نتبعوا الدراري نشوفوا الطبيعه نستكشفوها. مازلنا ما شفناش، مع مرات دزنا بزاف لهاد الجهه، جينا هنايا وين ما جيناش بزاف لهاد البلايص. المهم هاد البلايصه راه هاد الطريق باش ندوزو، غادي نطلعوا لهاد الجبل هذا لهاد الجهه الفوق، نتبعوا هاد الواد والموطور نخليوه هنا. يمكن ما غاديش لقيتش اللي لقيته، نخليوه. يلا سيدي نشوفوا هاد الطبيعه، نقلب لكم الصوره باش تشوفوا مناش حنا دايزين. صراحه الله طبيعه واعره والله، زعما كنتمنى كل الدراري زعما والصراحه الله يجي يزوروا هاد البلاصه هادي، الشباب كلشي يجي يزور هاد البلاصه هادي، واعره والله، طبيعه كتحمق هنا. دوزنا الموطور بديك البلاصه مع الواد، قاصحه شويه الدعوه. وهذا الواد ها هو، من هنا غادي نطلعوا نمشيو نتبعوا الدراري من هنايا. انت الناس فين باينين تقريبا، هما باينين غير حدانا تقريبا. هنا كيكون الموطور ديال الماء هذا، يمكن هذا طبيعه واعره والله، شي كيحمق هنا صح. السلام عليكم الخوت. من بعد ما حطينا الحويجات مع الدراري ديك الجهه في حدا ديك الشله، واحد شي مع كاينين الناس تما بزاف، ما بغيتش نصور تما، كاين العيالات والبنات كذا، ما بغيتش نصور بزاف تمايا. قلت واحد شويه على ما يخففوا من تمايا ونرجعوا نصوروا ديك البلايصه زعما الصراحه الله كتحمق. هذا هو الواد باش رحنا دابا هاد الساعه، هذا هو الواد ديال بن عزو اللي قريب لبرتات. حيت بن عزو قريبه غادينا غير هنايا، كاين الضريح نيت غير هنا حدانا النيت هنا. الضريح هو فاش كيكون الموسم، كيديروا الموسم من العام للعام. من بعد هاد الجائحه هادي ديال كورونا ما بقاوش كيديروا، دابا قاطعين دابا تقريبا شي عام ولا عامين باش قاطعين داك الموسم. جينا نزوروا هاد البلاصه اللي زوينه بزاف، كتحمق والله صراحه الله، الطبيعه فيها واعره والجبال ما كنشوفوها هما. الواد هو هذا، ها هو من ورايا. مازال غادي نزيدو شي شويه لقدام هاد البلاصه هادي، نزيدو شويه نضربو دورة نوريكم هاد الواد هذا. عيينا بزاف في هاد المشيه، كنتمشى كنسيدي بزاف. الدراري خليتهم معايا اللور، خليتهم بجوج، خليتهم تمايا شعلوا النار تمايا، واحد البلاصه زعما حدا الواد، ما ماشي شي حاجه على الشجار ولا شي حاجه. شعلوا العافيه باش نديروا هادشي، نديروا واحد الطاجين لكم برا اليوم. الزبال حسب ما قال لي واحد السيد هنايا، هاد الواد الا بقيتي تبعوه، هاد الواد مشيت مع هاد البلاصه تقدر تخرجني للريش، الطريق ديال الريش بهاد الجهه، بقاش قريبه ما بين هاد البلاصه والريش. هنا في هاد البلاصه ما بينهم
قريبه بزاف. بالله عليك الطريق اللي داير على ميديش من ديك الجهه بالله. دابا الفوق غادي تلقى غير الجبال، مبقاش الطبيعه بزاف. انت بلاصه مبقاش فيها الطبيعه بزاف، ما حتى كنخرجوا من الواد من هنايا وحنا كنلقاو غير سميتو غير الخلا، هادشي غير الجبال والحجر وكذا، ما غاديش نلقاو بزاف شي حاجه اللي مزيانه. نزيدو واحد شويه هنايا ونطلعو نصورو لكم البلاصه اللي قريب ليها الدوار تقريبا. ها هو هذا الا كيبان لكم الدوار، ها هو هنا، ها هو تما كاين الدوار. نطلعوا لشي شويه للفوق هنايا باش نوريكم الدوار مزيان، ونوريكم هاد الجبال هادو. زعما الصراحه الله شي حاجه واعره كتحمق زعما والله. من هنا من جاي الواد، وهنا وهابط لهاد الجي، هابط لهاد بن عزو وهابط البرتات وكيدوز على تاوريرت وكيدوز على كيهبط حتى للواد ديال الملويه. هذا كيلوح في الواد ديال الملويه. هذا الاقليم هذا محسوب على ميدلت، هذا عمله ديال ميدلت هذا. وما نوريكم شي شويه هاد الجبل. ها هو هذا الواد فاش هابط من هنايا وغادي لتحت. غنوريكم شي شويه. ها هو شي شويه، هو هذا الدوار ديال بن عزو، الضريح ديال مقطعش على داك السميه ديال داك السيد مدفون تمايا. تما كيكون الموسم بزاف. غندوزو من هاد الجهه ونهبطو لتحت الواد ونعاودو نرجعو من الجهه نشوفو الدراري. عبد الرزاق عزيز دار لنا شي اتاي ولا مازال. انا اليوم مكلف غير بالتصاور، اليوم كنصورهم اليوم والفيديوهات صافي، هما يتكلفوني الا بالماكله وانا نتكلف لهم بالتصاور اليوم. كاينين مناظر زعما صراحه الله قريبه للبلاد عندنا هنايا. القصابي ملويه زعما صراحه الله فيها ما يتشاف بزاف، كنخليهم بزاف ما زعما ما عمرنا مشينا لهاد البلايصات هنايا. شي حاجه اللي زوينه تشاف بزاف. هو هذا الواد هادي راجعين من الزينه. كنت جيت قويت من هاد الواد من هنايا وجيت طالع من هنايا سال ديك الجهه غادي نوصل الدور نطالع من هنا. نرجعو عند الدراري نشوف شنو دايرين الناس هنايا. سمحوا لي يعني ما كان زعما على حساب النطق ما كنعرفش نهضر بزاف ولا شي حاجه. المهم انا كنتعلم مره راني كنتعلم معكم. وما تنساوش تدعموا القناه والله زعما صراحه الله ما تنساوش تدعمونا. انا عاد بادين في الفلوق ومازال ما فعلتش القناه ديالي، كنتمنى تدعمونا في القناه وشكرا لكم بزاف. من دابا الفوق غنحط لكم فلوقات بحال هادو، الطبيعه زوينه شي حاجه واعره والله. الطبيعات غادي نديرو شي مغامرات كنعرفوكم على البلاد بزاف. القسابي
كاين الناس بزاف جالسين هنايا شي شويه، ما كنبغيش نركز بزاف عليهم شويه في التصاور والفيديوهات، كنبغيش الناس يبانوا شويه ديال الخصوصيه وصافي. الناس مخيمين شي شويه هنا، كتبغيهمش الناس يبانوا بزاف، خلي لهم شي شويه ديال الخصوصيه. ملي كنقرب لهم كنحاول ما امكن الكاميرا نبعد عليهم شي شويه ضروري. الا ما كيبغيش يتصور كما كيبغيش يبان شي يدير شي فيديو ولا شي حاجه، نخليو كل واحد حر الاختيار ديالو. السلام عليكم. مزيان. مناظر زعما الصراحه الله واعره. انت كتشوفوا الناس زعما الصراحه الله الناس ظريفين ديال هاد البلاصه هادي، والله زعما الصراحه الله مخيرين. نقول لك شي واحد على شي تصاور ولا شي فيديو تصور ولا شي حاجه ولا لا ما كيهضروش. الناس ظريفين بزاف. الدوار تقريبا راه قريب لينا غير هنا شي شويه هنا. حنا قربنا حدا الدراري شي شويه، هما هادو غير هنايا حدا واحد الشلال كاين هنايا، هي البلاصه فاش غادي نجلسو تمايا وغادي نخيمو شويه. حاجه زوينه في هذه المنطقه هذه اللي كتحمق زعما الصراحه الله واعره، هي الماء عندهم هنا. الماء ديال العيون شي حاجه اللي واعره والله، كلشي كيخرج من العيونات. الماء واعر عندهم، ماء طبيعي 100% هنايا ما تشبعش منه. انا كنجيب قرعه كنبدا غير كنشرب شي حاجه اللي واعره. الدراري قرابين لينا هما هادو، ما غاديش يبانوا لنا بزاف. كنبغي غير الشله اللي كاين هنايا غنقربوا لحداهم. بالنسبه للدراري صحابي اللي جاو بجوج، واحد ولد خالتي وواحد صاحبي جاو معايا سميتو عزيز، واحد عبد الرزاق. واحد غادي يبان معايا في الفيديو، واحد ما غاديش يبان بزاف. ايوا لي ظروف خاصه ما خصوش يبان. سكت. عبد الرزاق قريب لينا هنايا هو هذا، مع عزيز ما صلحناش نوريه لكم، ظروف خاصه ما خصناش نوريوه. المهم غادي يبان معايا واحد غير في الفيديو. عبد الرزاق عزيز ما صلحناش نوريوه. وهذا هو هذا الشلال تقريبا، هو هذا جليسه هنا غادي نجلسو مع السي عبد الرزاق. تاكل عبد الرزاق. تحياتي اخوان المشاهدين واخوات المشاهدين. فين درت لنا العافيه عبد الرزاق هنا؟ عبد الرزاق دار لنا البريد هنا. هذا واحد الشلال هو هذا، هو شي حاجه صغيره وبسيطه، المهم شي حاجه واعره. لهاد الجهه ما صلاح الناس نقربوا، كاينين شي ناس بزاف تمايا مخيمين، ما صلاحش لينا نقربوا لهم الخصوصيه ديالهم شويه، نصوروا غير مع الدراري شي شويه هنايا مع السي عبد الرزاق. هو هذا. المهم تسناونا بلاتي وحنا معاكم. انا سيدي السي عزيز راه كيقاد لنا الطاجين. المسائل هما البلايصه الجلسه هي الودا هو هذا الطبيعه. خويزين سيدي ها هو يسموه الدكيكه، طابت مازال كيطيبها من السير.
هي ما درتي ليها والو، خلي غير الماء كيطيب بوحدو هنا ولا هادشي راك معاه. صاب لها المسائل. ماشي ديك كتكون طالعه صحراويه اللي تقح، تعيش راسك اخويا. صحراويه راه جايه اخويا، راه جايه. المهم شوف ديرتي هكا. السكر بلاتي ما نديروش دابا، السكر بلاتي. صربوا اتاي بعدا هو الاول، عاد نشوفوا الطاجين. الناس راهم مخيمين قريب من هنا، وما هذا هو الشلال. هذا صغيرة جاي من الفوق. هو يجينا راه قريب. ها هو البليصه باش حدانا. شتري بدلت التيشيرت، توسخ لي هذاك الاخر بدلتو. شي علاش؟ يا السي عبد الرزاق راك طاح ليا مع راسك. يتسالي وتما داك الكرسي اللي جلسنا هنا. غادي نعمرو الماء انا والسي عبد الرزاق، نمشيو واحد العين فيها قريبه شي شويه غير هنايا الواد. خلينا عزيز مع الطاجين كيصاوب لنا الغدا. نمشيو نشوفوا واحد العوينه راه هنا قريبه هنا زويونه ولا الشريف. نمشيو انا والسي عبد الرزاق هو معنا. هيا سي ابو عبد الرزاق. هو عبد الرزاق معاكم. يا سيدي احنا غاديين انا وهاد باطمه هذا ما عرفتي راه دينا. واش نعمرو كاينه شي عين لا تجي كيقولوا لها العين الحمراء. انا غادي نشوف الحمراء بعيده هادي فين خارجه شتا. ها هو دي قريبه لينا غير هنا، خارجه غير هنا. اللي بغا يزور البلاصه مرحبا به. زعما الصراحه هاد البلاصه والله الا واعره. زعما كنتمنى الدراري والشباب يجيو يزوروا هاد البلاصه. والله البلاصه راه تابعه الاقليم ميدلت هاد. برتات كيقولها برتات، وتابعه لها الدوار قريب ليها شويه سميت كيقولوا ايت بن عزو. طريق الطلعه ديالو هي هذه، هو الطريق من هنايا قريبه. اللي سول عليه راه ما عادش يتلف هاد البلاصه هنايا. حنا وصلنا بعد ما حنا جينا للعين هي هذه، تشوفوها هي كي خرج الماء منها. مويه واعره. والله بارده والماء واعر عندهم هنا. زعما الصراحه هذه هي الميزه اللي كتميز من هذه المنطقه بزاف كاع، هي هذا الماء ديالها هذا. الماء ديال العيون ما طبيعي وواعر وزوين والله صراحه الله. هذا هو باش غادي نديرو، خصنا كان نديرو اتاي ونديرو الطاجين. ياه يكون الماء ديالو واعر وزوين. العينه هي قريبه لنا. غادي نعمرو الماء وغادي نرجعو حدا السي عزيز نشوفو شنو درنا الطاجين. ونكملو اخا بديك. عمر هادي تحياتي. تحياتي.
ساكنة شوف الماء في الفيديوهات، الماء صافية. تحية كبيرة لهاد الناس هادو والله، تقريبا هادو الناس اللي ساكنين هنا قريب، ناس الله يعمرها دار زوينين. ما كنبغيوش كي قلت لكم قبيلات ما كنبغيوش نصوروا بزاف حدا داك الشلال، كاينين شويه الناس تما مخيمين حدانا قريبين لينا، وكاين عيالات وناس، وكنحترموا شويه ديال الخصوصيه معاهم شويه. الجبال هما هادو شي حاجه واعره. انت الواد هو هذا، نطلعوا من هاد البلاصه هادي. هكذا صاحبي راه تقع عندي كنشد الرقرع، هذا الرقرع يعني راه تقات عليا. هاد عيش بن عزو معروفه بزاف، معروفه بالقرقاع بزاف، كيقول شي هو الاول. القرقاع عندهم بزاف كيغرسوه هنا بزاف، معروفه المنطقه به، ومعروفه بالنحل، العسل عندهم العسل طبيعي هنايا. حاجه اخرى عندهم هاد الرزق هي اليازير. يازير شي حاجه اللي واعره. نجيبوها عندي باش اصاحبي الله كريم، لان داك الشيء راه بعيد. الصحة والراحة الصحة. الله يحفظك. انا ندوق شويه. الله يحفظك، ما يسهل عليك، دوق شويه. الله يحفظك. شكرا، الله يحفظكم. شوفي عندي باش واش ديك الدراري ديال المنطقه زوين بزاف، هو تلاقى معنا كاع العنب عطانا مسكينه، راك تاكلوا معنا بالسيف، تاكلوا معنا. وشكرا، هو ذوقنا مسكينه. بصح الناس ديال المنطقه زوين. الرزاق كازك البليصه مزيانة اخويا. ها مزيانة. انا تقريبا اول مره كنجي هاد الشلال، لا اول مره كنجي ليه بالله. مازال نديرو ان شاء الله شي خرجه، جيت محمد جيت الريش نمشيو ان شاء الله. والله. شوف انا وياك ما كانش عزيز، نمشيو نشوفو ديك البلاصه زوينه. احنا قربنا لعند كاع لا هو هذا الشلال. الدراري الصغار هما كيعوموا قريبين لينا الشلال. دوشنا انا سعد الرزق، هو راه جا البرد هرب، واه ها هو قريب حدانا. ها هاد الشلال هذا بارد بزاف والله، بارد ما نخش تعوم تحت والله، بارد والله الا بحال الثلاجة. هذا المياه ديال العوينه هي هادي، مياه واعره. الله يعاونكم. احنا دايرين المناضات برده، هي تما مكراسي والله. ها هي فين دايرينها، غتجي مع الغدا هي هذيك تبرد مخيره، نبدا حدا حتى القرعه باش تبرد لنا.
الشلال هو هذا هو. طاطا شاف العافيه شوفوا كي غادي تجي شي شويه واحد الهندي جا واحد الشينوي ديال ايه نماص ديال الفيديو غادي نقطعوا له كياكلوا بلا ديال الكرموس دارسين صحيت والدي ها دوق دوق شوف سلي ها طاطا هكا بطمه هكا بس هكا هكا هذا عليك صافي بزاف صافي ولا حتى في هاد البحرية طلعت فيها الافلام زوينه حرام دور الكاميرا باش ما يشدني لا ما بغيتيش فيها خليها صاحبي راه كيطلع على الكلاشين ديالو ولاني راه كاين شي حويجات دابا راه خصني نحيدهم الحمار ولا اللي كيدير بحال كيصلي من الكويله كيدير اش ذاك الفيديو؟ لا التليفون لا التليفون بس وراه فين؟ التليفون فوق صاحبي راه في الحزام ياك شد راه فيديو شد وسط الدور راه كاين فيديو راه فيديو هز راه فيديو ما تديرش راسك هز قرب لا تجي ايه والعلال يابا هلا هلا راه الحديد واصل غير للنص واحد رزاق الحديد واصل غير للنص ايه ايوا الكوابل ارجع اللور هضر
بلاتي نهضر. شوف هاد البليصة هاد الطريقة. زي باز. اسكت ما تقولهاش.